السلام عليكم الاخوان. اول حاجة باش غنبداو كنشكر الناس الاصدقاء ديالي اللي كيعيطوا ليا: سعيد غبرتي، سعيد فينك. حاليا الاخوان، الصفحة الرسمية ديالنا مشات، مازال ما كاين حتى شي نتيجة واش غترجع ولا ما ترجعش، باقي كنتسناو الاخوان. واللي كنطلب منكم اي واحد طلع عليه هذا الفيديو هذا يبارطاجي، يعني باش ما يجيش شي واحد يدير شي صفحة اخرى في سميت سعيد ولا شي حاجة، يعني باش تطلع الصفحة حتى هي من جديد. هادشي اللي كنطلب منكم، يعني تعاونوا معنا. وكما كتعرفوا طريق النجاح الاخوان راه ماشي ساهل، يعني الاسباب باش طاحت لنا الصفحة ديالنا الاولى اللي كانت فيها اكثر من 650 الف متابع. كنشكر اي واحد كان كيتابعنا وكيدعمنا، شكرا بزاف الاخوان. باش طاح لنا ال page ديالنا، التخفيضات اللي كنا كنديروا، يعني كاين بزاف ديال المنافسين راه ما كيبغوش هادشي هذا، ولكن حنا الاخوان حنا معاكم عاوتاني في page جديدة ان شاء الله. هادشي اللي طرا لنا الاخوان طرا الاصدقاء ديالنا قبل منا وبقى فينا الحال، اللي كنتمنى ما يتعاودش هادشي لواحد اخر. يعني كما بغى يكون الانسان ما تبغيش ليه هادشي اللي طرا لينا واللي طرا للناس اللي قبل منا. واحد الحاجة كتبني فيها 5 سنين، 6 سنين، كتفيق مع الصباح كتلقاها ما كايناش، ضروري غيبقى فيك الحال. ولكن الصبر الاخوان والدعم ديالكم، ان شاء الله غادي نرجعوا عاوتاني. الصفحة الاخوان دابا باقي خدامين عليها، واش غترجع ولا ما ترجعش. اي واحد كان في السبب في هذا الشيء، يعني بغى يضرنا راه كيضر راسو. هذا الشيء فايت الاخوان، كلشي فايت، كيبقى على الخير. كنشكركم بزاف، يعني بارطاجيو الاخوان كما قلت لكم هذا الفيديو هذا باش يطلع عاوتاني الاصدقاء ديالكم، وحتى نتوما اي واحد طلع على هذا الفيديو بغيتي تبارطاج الاخوان، يعني باش كلشي يدخل في الصفحة الجديدة عاوتاني، باش تعاونوا معنا ونتعاونوا معكم، والقادم افضل ان شاء الله. الاخوان كنشكركم بزاف، تحية لكم.